أولا نيوز، أول تلفزة رقمية أمازيغية بالمغرب. السلام عليكم ورحمة الله، معكم كوشام يوسف من مدينة سوق السبت تاع ولاد النمة، بائع المواد الغذائية بالتسقيط. بغينا نهضروا على هاد الزيادة تاع الأسعار اللي ما مريقلاش كاع، حيت بالنسبة نهضروا على الزيت فيها بحال لوسيور تيحسبوها ب 17 مية دابا المواطن، هو المواطن محن مسكين، هو محن بزاف كاع، ماشي و 17 مية. والزيت حنا تنبيعوها مثلا هنا ب 15 180، فرق 6 دراهم، 6 دراهم ماشي ساهله. والزيت العادية كذلك دايرة 14 140 ريال تبيعوها ب 16 100، الناس شوية راه قاصحة عليهم. والعواشر هادو الله يكون في العون الجميع، راه ماشي نقولوا الله يكون في العون الجميع، راه ماشي نقولوا تاع بنادم راه محن بزاف محن، الله يكون في العون. راه كاين مسكين اللي ما عندوش دقيق في الدار، واو البوطه زادوا كملوا جملوها داروا ليها 1000 ريال، 1000 ريال دابا شكون اللي يقد عليها مسكين؟ شكون اللي يقد على بوطه دابا ب 1000 ريال؟ بالنسبة لهاد القطانيه تا هما، ها هو العدس دابا داير 17 درهم، 18 درهم، 16 درهم، هو مزاقي السوق، ومن 8 دراهم راه بزاف ثاني. وبالنسبة للعطريه، العطريه دابا 100 ريال ما فيها والو، 100 ريال والو. خرقوم هو اقل حاجة، ولا التحميره هو اقل حاجة ب 1000 فرانك الرابعة باش تبيعوها الناس 180 ريال، شكون اللي يديها؟ راه ما يقدش على رابعه مسكين، رابعه راه غالية عليه. وخلاص بالنسبة للوز، بالنسبة لشي الكركاع ولا هادي الدرويش راه ما ياكلوش مسكين. القهوة خلاص، القهوة راه كانت ب 800 ريال الكيلو، 700، 1000 ريال لا غلات، راه واصله 100 درهم الكيلو. شكون اللي بايع رابعه تاع قهوة اش بغا لي؟ ولا دابا رابعه ب 500 ريال راه قاصحة شوية. والله يكون في العون الجميع وصافي، هادشي تنقولوا للناس. بالنسبة للاثمنه اللي دايرين ثاني موالين الحوانت، كاين شي موالين الحوانت اخويا تبيعوا بشي ثمن خيالي ثاني، لا اله الا الله، تشريو السلعة بثمن ويبيعوها بالثمن. كنديروا مع هاد الناس، يلاه كنديروا ما تقريبا تيطيحوا عليك شي حوايج، تيطيحوا عليك اكثر باش تبيعوا هما، وتبيعهم بقل، لا اله الا الله. هالكين لاش بالنسبة للكريديات تاع عباد الله وهادي، وما يضربش حساب بنادم، راه الخيشه تقريبا ديال 25 كيلو ديال مثلا اللوبيا هي نديروها هي ابسط حاجة، ولا نديروها السميده هي ابسط حاجة، راه الخيشه تكون فيها 10 كيلو ما تكونش كاملة، راه خاصك 100 غرام، 150 غرام. وكذلك الخناشر الاخرين كاملين تكون مخصوص منهم، ما تضربش لهم بنادم حساب وتبيع على 4 ريال، 4 ريال بتخرجك فينا اوفوا الكيله، فينا هي الميكا، فينا هو الخدام، الكرا ديالك. الله يكون في العون وصافي. اخويا اش نقول لكم اخويا، حنا محنين مع الناس دابا، محنين وهاد الزيادة هذه كاملة اللي كاينه تاع الاسعار راه خلاص، حنا محنين مع مول الحانوت الصغير، ومحنين مع الزيادة في الاسعار. الله يكون في العون. ها العيد راه بنادم ما عندوش باش يشريها، كلشي تيبكي، الله يكون في العون الجميع. واش نقول لك اخويا بالنسبة لهاد مول الحانوت، راه اكبر صبار هو مول الحانوت اخويا، من ناحية الكريديات تاع عباد الله، من ناحية بنادم يجي طالع ليه الدم تضحك معاه، يجي باكي تبكي معاه، يجي ما عرفت شنو، لا اله الا الله وصافي. ومول الكريدي خلاص راه قهرونا تاع بصح، تيجي تيقول لك راه ليا وتتعطيه وعارفو ما يردش، تتعطيه شدير، تتشوف مسكين ما عنده لا سكر في الدار، لا زيت، لا تيد، لا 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 دقيق، لا والو، شدير تتعاون معاه، تتعاونوا مع الدرويش وصافي. مول الحانوت هو اكبر صبار، خاتمه الموضوع هو اكبر صبار هو مول الحانوت. الله يخلصو، الله يجازيه، والله يطول عمره. اي مول الحانوت في هاد العالم هذا بإسري، في المغرب ولا خارج المغرب، داخل الوطن او خارج الوطن، الله يجازيه والله يخلصو ان شاء الله. وبالنسبة اخويا لهاد الشونجات تا هما هاد مالين الشركات قاهريننا بال change، راه والو التبدال، ما تيبغيوش يبدلوا لك اكثرية السلعة. دابا تيدور العام اكثرية السلعة تتلوحها، تيبيريما، واش بغيت تبيع الناس périmé ما تقدرش، اكثرية السلعة ما تيشونجيوهاش ليك، راه لا اله الا الله، تتولي تشد القياس، ما تبيع وتجيب، ما عادش تشد الكثرة، لا حقاش تبغي تشد الكثرة تيعطيك واحد شوية، تكون عندهم واحد شوية التخفيض وهادي، ما بقيتيش تقدر على الكثرة، لا حقاش سايقهروك بال change، تتشري شي حاجة ال change راه ما تيبدلوهاش ليك. والله يدير اللي فيها الخير وصافي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو ومتابعة جديدنا على وسائل التواصل الاجتماعي.